السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذنا الأعزاء، في هاد لا فيديو هادي إن شاء الله غنبداو سيري ديكزيرسيس، وغنبداو بليكزيرسيس 1. ديروا بوز الفيديو وخدموا التمرين ياك، ومن تساليو إن شاء الله تبعوا معايا في الكوريكسيون. نبداو اكزيرسيس 1 اللي هو ليكزيرسيس ديال لا بارتي ديال السيكل دو لو. La question كتقول complétez les phrases suivantes. عندنا جمل فيهم فراغات، غنعمرو دوك الفراغات بالكلمات اللي بالخضر الفوق. عندنا سيكل، الكلمات اللي عندنا سيكل، liquide, vapeur d'eau, nuage, évaporation d'eau, pluie, condense, neige. La première phrase. Dans les mers et les océans, l'eau se trouve à l'état. في البحار والمحيطات الماء يتواجد على الحالة. أين حالة كيتواجد؟ l'état liquide. Chauffé par les rayons du soleil, elle se transforme en يسخن من طرف الأشعة الشمسية، ويتحول إلى فاش الماء كيكون لينا ليكيد، وفاش كيتسخن بالاشعه الشمسيه كيتحول لينا الاش البخار اللي هو il se transforme en vapeur d'eau. C'est le phénomène، هي ظاهره تبخر المياه. C'est le phénomène évaporation d'eau. مزيان. La deuxième phrase. En altitude, elle rencontre des zones froides où elle se. مزيان. قالك en altitude يعني في الأماكن العليا في السماء. Elle rencontre des zones، تما كيتجمعوا لينا المناطق الباردة اللي فيهم elle ou elle se، اللي فيهم الماء شو كيدير؟ كيتكتف. ou elle se condense، هذيك elle راه كترجع على لو ou l'eau se condense. علاش كيتكتف لينا الماء في المناطق يعني الباردة الفوق؟ pour former des nuages، باش يكون لينا ولا باش يشكل لينا السحب. هكا كيتشكلوا السحب. La troisième phrase. C'est sont poussés par le vent et finissent par donner la ou de la. هادو اللي كتهضر عليهم الجملة قال لك كيدفعوا من طرف الرياح وكيعطيونا شي حاجة في الاخر. سي نياج، هادوك الغيوم يعني السحاب، هاد السحاب هادو سي نياج سون بوسي باغ لو فون، كيدفعوا من طرف الرياح. اي فينيس باغ دوني لا، شنو الجواب؟ اي فينيس باغ دوني لا بلوي او دلا نيج، وكيعطيونا في الاخر يا الشتا يا الثلج، داكشي على حساب درجة الحرارة. La quatrième phrase. L'eau rejoint alors rivières et fleuves pour finalement retourner à la mer où tout recommence. قال لك الماء كيرجع لينا في الأودية اللي هي بدورها كتكب في البحر بور فينالمون باش الماء كيرجع لينا الأودية باش يرجع لينا البحر اللي فيه كيبدا كل شيء. ou tout recommence. C'est le cycle de l'eau. C'est le cycle de l'eau. نتمنى تكونوا اول حاجه ضابطين لا بارتي ديال السيكل دو لو في الشابيتر، وتكونوا جاوبتوا مزيان، واللي ما جاوبش مزيان على التمرين يتبع في الكوريجي يعني اللهم يعرف الخطأ ديالو دابا او لا يخطأ نهار الامتحان. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.